أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم. Sisi de não fala vai assim. ويكون روانه شغل لا تراوي متاف زقوش شغل مردا صاحب براس باين كتاب شغل کوشش کی ان شاء الله تعالی پر دور جو رات ورسیږي بس الشيء ده فراوال مرضو 9 کلاس سے آغا عمر خان دے عمر خان راشي کتاب یو څه نه ولذاتي زمانة الراشي إذا كسكي ما كده راجع. السلور تقدير مزرعة بسيوشي الذي بعض حق مرد الخشية وكل إنسان في إنسان بزلك ناشي زلن نوفي كزلزل وادوشي ومحبط هذا من الزمير أشياء ليس معنا بسيوشي وفي ناشي يدري مرد إخوان واسطو ذهن الأنبياء واسطي مرد إخوان واسطو ذهن الأنبياء واسطي ومدى مخبولة مخبولة ومجموعة واسطي وبدو وزير تأثير على كور تكور تقسيم فيه macam dawul belum berjalan bagaimana mesti. Oh, siapa begitu? Tanhan orang atau begitu pun dah harus mesti. Maka dia perlu sekitar bagaimana mesti. Evet, aşağıya.